بوسيني واشكريني. جبت الورقة، صورت لك اياها. بحبك فؤاد. بس ليكي تينا، اوعى تدخليني بالموضوع. ولو؟ واذا انفضح الموضوع؟ فؤاد، اذا انفضح الموضوع ما رح لحق خبرهم انك ساعدتني، رح كون صرت بخبر كان. عظيم. عظيم. ليكي تينا، عملت لك نسختين عن النسخة الأصلية، أول وحدة عادي والثانية حطيت ورقتين بيض صغار، خفيت فيهم الإمضاءات والأسامي، هيك بيكون صار عندنا نسخة طبق الأصل عن النسخة الأصلية. عظيم، برافو عليك. وهيك ما بيبقى إلا نكتب الأسامي ونحط الإمضاءات ونصورها، وألف مبروك بتكوني تجوزتي مدني. برافو أبو الفوف. هلا أنا بكتب الأسامي وبمضي عني وعن العريس وبطلع الوثيقة لبيي، وكان الله يحب المحسنين. طيب وكيف بدك تمضي؟ بتعرفي امضاء العريس؟ ولا أنا ولا بيي ما بنعرف كيف بيمضي العريس. ليش لما تجوزتوا كنسي ما مضي العريس على وثيقة الزواج؟ بلا. وين الوثيقة؟ مع بيي. يعني بيعرف كيف بيمضي العريس تينا.